يا زين سواليف الشيبان يا زينة، متعة وضحك ومرح وفرح. ذحينا في المستوصف مركز الرعاية، واحد المختبر يحلل لقحمه يقول له يا عم أبارك لك، قال له فيما؟ قال له السكر عندك نزل، قال له ايه ولكت أبوها شاهي وأشغط عليه ليمون، قال له لا مهم سكر ذا اللي تتقهوى عليهم شاهي، سكر كف الدم. قال ها احسبه الله لا قابله. وكيف ذحين يا ابوك؟ قال ذحين تمام التمام، ما هو طيب علاجه هذا وما يسوي له؟ قال تمكنه مش، قال عاد هذا السن عاد باقي لها مشي، وعد هذا العمر كفايه مش اللي قد مشيته، وكفايه الدنيا هذه اللي قد هرعتها، يجيني الا اليوم بسنكار. قال له والله يا عمي الحمد لله سنكر. قال هو هكذا سنكري ما قد سمعت واحد قال ارتفع.